الجيم ما بين يسين وكريم. أليكس بعملها ستايل حلو. Nice, nice. Thank you.
طلع في الكادر. طلعت في الكادر على بالك. والله طلع عمال تشتم. بصور الجيم. That's how we do. تحب تقول حاجة يا اليكس؟ الجيم ده فشلة كده يعني مش حقيقي. فوتوشوب ها؟ كله افتر افكتس كده. ده اسمه يوسف، ده احنا مش لازم نعرف هو بيعمل ايه هنا. اسمه يوسف مش لازم نعرف. ده اخو واحد اسمه عمر. معرفوش برضه. كابتن ابو شعر. ايوه عامل ايه؟ بس يا عم انت مخلص منه عشان قرع 15 قرع عامل زي هادي بتاع كويس. انا موافق. انت موافق؟ يلا ستوب ده بتاعي.